يا مساء الفل، النهارده عملت صينية نجريسكو هتنجح معاكي من أول مرة. معايا لحشوة النجريسكو بصل متقطع جوليان وفلفل ألوان وفلفل أخضر. ببتدي إني أضيفهم أشوحهم مع حتة كده من الزبدة. معايا صدور الفراخ، ممكن نستعمل وراك الفراخ ونقطعهم صغير كده. لبهاراتي ملح وفلفل وسبع بهارات وخلطة الكاري والبابريكا. بس كده. بعد ما بضيف البهارات وبقلبها مع حشوة النجريسكو، معايا الزيتون والمشروم. لو المشروم فريش ببتدي اني اضيفه يتشوح كده دقيقتين بالظبط مع الحشوة بتاعت النجريسكو. للبشاميل انا منزلة فيديو تفصيلي للبشاميل، حبيت اعمله يعني بسرعة كده. هقول لكم برضو المقادير. معايا يعني 3 قوالب من الزبدة و3 معالق كبار من الدقيق ولتر من الحليب الكامل الدسم. وبحب قوي اني استعمل اظرف البشاميل بتاعت ماجي، بتدي طعم حلو قوي. لو هتستعملي الاظرف بتاعت البشاميل بتاعت ماجي ما تزوديش بهارات لان بتكون فيها بهارات. بحط الطبقة الاولانية بشاميل، وبعد كده المكرونة الاسباجيتي، حشوة النجريسكو، وفي النص كده بحط رشة من الجبنة اللي عندي. بعد ما بخلص صينية النجريسكو خالص ببتدي اني ارش جبنة شيدر، جبنة رومي. بس كده، اعملوها وبألف هنا وشفا وان شاء الله هتعجبكم.